الحلو حلو بالاجار. ها قطع ظهري. طيب ما في عرس اساسا. مين عم يتجوز بهالايام؟ انا. عرس صغير. اختصرناها 500 شخص. 500 شخص؟ ما علي، حصرناها شوي، ما بيأثر. بي عم يدفع؟ يا ريت. خيي شو عم تشتغل؟ عم بلعب يومية. مع مين؟ يومية، لعبة جديدة من اللبنانية للألعاب، سحب يومي وربح يومي، يومية كل يوم يومك.